بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نحن الآن في مكان على أساس أنه سكن، وتلاحظون في التصوير يعني مساحة كبيرة فيها غرفة لحارس بالية، فيها حمام ومكان يقابل الحمام على أساس أنه مطبخ. وهذا المكان الغرفة اللي احنا فيها عمارة تبنى غير مأهولة بالسكان بل مأهولة بالكلاب. طلع صوت الكلاب. الكلاب سكتت الآن، وإلا هذا المكان مليء بالكلاب. هذا المكان وهذا المكان، هذا يعني يمكن أكثر من 20 كلب اللي احنا شفنا وقاعدة تنابح هنا. يعني كيف هذا؟ يعني أنا أقول هذا المشهد مؤلم جدا لكل من ألقى السمع وهو شهيد، لكل من يدرك أو يستشعر أن له إخوان مسلمين وينعم في سكن وفي أهل وفي مركب وفي ملبس وفي كل متع الحياة، ثم يعيش ويهنأ بعيش، وإخواننا يسكنون بهذه الأماكن. أقسم بالله أنها لا تبرأ ذمة امرئ مسلم يسكن في بيت أو يعيش في حياة كريمة أو يسكن أو ينام دافئ وفيه أسرة تنام في مثل هذا المكان. أقسم بالله أنها لا تبرأ ذمة مسلم، والله لا تبرأ ذمة مسلم أن يهنأ بنوم أو يهنأ بعيش وفي مسلمين ينامون في مثل هذا المكان. اتقوا الله في أنفسكم يا مسلمون، اتقوا الله. والله العظيم من يخرج من هذا المكان ولا يتحمل المسؤولية حيال 130,000 شخص يسكنون في هذه أسرة تسكن في هذا المكان. كيف يعني؟ من الذي يتقبل هذه المعيشة؟ من يتقبل لما يقول عمر بن الخطاب والله لو عثرت بغلة في الشام لخشيت أن يسأل في العراق أن يسألني الله عنها لماذا لم تسوي لها الطريق يا عمر؟ ثم تأتي نساء حرائر مسلمات ينامن في مثل هذه الخرابة. لولا أن غابت علينا الشمس لرأيت المشهد. كيف نساء، كيف أطفال يا إخواني ينامون الليل في نبح الكلاب؟ مكان تبع صاحب العمارة، صاحب المكان تبرع، قال مكان غير مأهول اسكنوا، سكنوا. والجمعيات لا تستطيع أن تتحمل الأعباء التي عليها. والناس اليوم يقولون ما عندنا طريق لنوصل المساعدات. يا أخي قم وأوصل المساعدات بنفسك. أكلت يوم أكل الثور الأبيض، والله كل واحد منكم مسؤول. أقسم بالله أنكم مسائلين ومحاسبين، وقفوهم إنهم مسؤولون. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة وما عملت من سوء، وأعظم سوء وأكبر سوء أن تعيش هذه الأسر بمثل هذه الحالة ونحن نتفرج عليه. احنا عندنا برنامج اليوم في المفرق وقطعنا البرنامج بسبب هذه الأسرة. والله بقي بعض الأسر التي المسجلة والمرتب لها جدول توقفنا عن إكمال برنامجها بسبب هذه الأسرة. كيف يقبل العاقل؟ كيف يقبل عاقل أن تبيت أسرة في مثل هذا المكان؟ الأمانة مسؤول، هذه الأسر أمانة في عنق كل مسلم. لا تقول ما في جمعية أو ما في هلال أحمر الذي يستشعر معنى الإسلام ومعنى التواد والتراحم والتكاتف والأخوة الإسلامية، الذي يستشعر هذا المعنى يجب عليه أن يبادر وأن يزور المناطق مباشرة ويشرف ويتبرع بنفسه بأهله بذهب زوجته بكل ما يستطيع. اللهم هل بلغت؟ اللهم فاشهد. اللهم هل بلغت؟ اللهم فاشهد. اللهم هل بلغت؟ اللهم فاشهد. مرضانا ما تقدر هذه اللي ساكنه هنا، هذه ما تنام الليله هنا، ما تنام ابدا يا ابو عبد الله. لا قلت لنا والله تدخل عندي غاز. اعطيني اضاءه بس مش شايف.